يا ربي هذا ال GPS بابا ما تعرفيش بلاصة. عطيتك l'adresse، حطيت l'adresse juste. Non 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 non، ماشي منا. وشنو؟ بغال. لا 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 لا، تبهليل هذا، non ما نحبوش. بلع فمي. Non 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 non. ها؟ والله ما يعرفني، بدلت له الحطه ما يعرفنيش. وصلنا ولا ما وصلناش؟ تحرك. هاد المرأة هادي، أنا هاد المرأة هادي راح نكسرها، أنا هاد المرأة هادي نطرطق لها كلش. أنا الطوموبيل هادي زعما la classe، دوك الله ما يعرفني. يقول شكون هذا؟ دوك جلول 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 كي يشوفني يهبل، يقول شكون هاد الماركة هذايا؟ ساسي، مستر ساسي. وراهو جلول. جلول؟ شكون جلول؟ ماشي هو اللي جابك؟ جلول خليته يلعب في ال domaine. بالعقل بالعقل، خلعتنا يا سيدي. واش بك جيت لها تقول لي poumons تاعك خرجوا، وقيلا لعبت في ال domaine وسكروا عليك double six ما تفيدك. واش من double six يا معلم؟ واش سكروا عليا ال domaine؟ شديت له يدو ما خلاوهش يجي، لعبت في بلاصتو ودومنت وربحت. راك تعرف معلم. شوف اسيدي، شديت له يدو تيديك في زوج gauche gauche تلعب في ال domaine. قول لي تعرف طيب؟ هو اللي علمني. واش علمك؟ طيب. شكون طيب؟ شكون طيب؟ سقسيتني عليه. المعلم راهو يقول لك الماكلة الماكلة، الا تعرف طيب ساسي احكي له على الاطباق الشهية هادو يا ساسي، les plats اللي ما ديرهم منا. اسمع، روح له غير بالعقل، ما تفورسيش عليه. المعلم تاعي يحب نهفك نهفك. معلمي انا يا اسمع la spécialité تاعي الكبيرة واللي نعرف تاني، عندي بزاف les spécialités. من بين spécialités الاطباق الشرعية الشرقية. الشرقية الشرقية انا fort فيها. شرقية les asiatiques، اسيوية، الاطباق الاسيوية. انا اسيوية نعرف فيها ني ني النوي جارنا. شوف عمي يدير واحد ال plat. خليني ما تحكيليش البلاوات تاعك صحيح عمر. تعرف دير بطاطا فليو؟ بطاطا فليو، بطاطا فليو انا نديرها revisitée، نديرها شوية نعناع هكذا، تبعني مليحة، نديرها نرمي شوية نعناع، شفت لي تاع تراكك باش يرميو الملح. انا ما نرميش هكذاك، انا هكذا صح oui باش تجي البنه المفيد تحسها تحس المفيد. احكي لي على الماكلة. اسمع، احكي له على الاطباق التقليدية تاعنا او شي حاجة. شخاشخ. ايوا البركوكس، العصبان القبيلي، العصبان spécialité. انا عندي 3 médailles mondiales. ديت وحده في الهند، صح، وحده في l'Éthiopie، وحده هنا تاع الجنازات. هذيك هي spécialité تاعي. حنوني. Oui. انت اللي راني نحوس عليك. يا يما. منا مازال شغل. شواله شواله. هذا عجبك يا spécialité جنازات؟ انا قلت on sait jamais نسحقه ولا بالك اش ما يكون، راني عارف. وقيلا حسيت بساعتك راهي قريبه. ما تداوسوش، بالعقل برك. الا قدرني ربي يا ربي نتهلا فيكم في زوج. ريحي ريحي. يزيدو شوية رجعنا دار لامك وقولي ما قالتهاش. جابوا لنا cuisinier spécialité جنازات. لا لا ربحت. ما تحيريش ولا غدوه من غدوه لقيتيهم ست في الموتى ويطيب لهم من داخل. الغسيل تعرف له؟ غسيل الموتى فالك في جلالك. الماء ساسي حب يقول لك تنمو يغسل مليح، ما من الموتى يغسلهم مليح. شراك تشكل عليا انت تاني؟ راني نهضر لك على la machine à laver، الغسيل تاع القش تعرف له؟ مدام شوفي، انا النشاف نعطيه قتله زيدي، الارض. نشفها لك تولول. المواعن machine à laver، هاد اليدين خير من machine à laver. نغسل مليح، نحك مليح، ندير كلش. قبيح قبيح. قبيح. اللهم زدنا علما سيدي. قول لي، وتسلكها في تربيه الاولاد؟ وعلى ولادكم ماشي مربيين؟ ها هذا ال échantillon. مدام، هذه باينة بنتك. ماما، هذه خوتها ساسي. الا بغيت. انت اللي مصباح وانت تسقسي هذه بنتك، هذا شكون؟ انت déjà شكون؟ انا homme de ménage، monsieur ساسي. بابا، ما سلكناش مع نساء، دوك جبت لنا رجال. اه بنتي، هنايا شوفي يماك جبت لها 10 نساء وحاوزتهم، ايا انا ثاني نزيقي. يما لا، 11 راهو جاي في الطريق. تنجم تبدا ودير حسابك، عندنا réception اليوم. madame، c'est ma spécialité، نطيبها لكم صباحتيكم تاكلوهم. معلمه، تقلقيش كاع روحك، دوك انا ندبر راسي. اسمع، ارواح واش معناتها؟ ما تبهراتش، قاعد بيا ساسي، réception، حفله، العرضه، الناس، المواكل. المعروضين. والو، انا نصيب وجا كاجو تاع كيوي مرمي هكذاك خسر باطل، ما نزيدش نشريه. يجي بيس شريه. سيدي العزيز، بنتي. اما كان كي دايرة توحشتكم، على طولوا عليا هكا. وين طولنا عليك؟ وين؟ 3 ايام وهنا ولينا. سعديه، جاب لي ربي وقيلا خرفتيه. علاش؟ ياك باباك ويماك البارح كانوا عندنا، كيف تقول متوحشتكم وبزاف؟ ها. كي راكم دايرين؟ والله غير لاباس. قول لي برك حويجه خفيفة يا نسيبي العزيز، رحت عليكم ال car ولا الطاكسي؟ لا لا، ما رحت لا ال car لا الطاكسي. واش صرا؟ يا ودي، حنا جلول جلول. إيه؟ جلول الشيفور تاعك. ودي، واحد الشيفور يا ودي، اسكت برك، هو اللي يدبر علينا، ايه. عجبني ضرب ال survêtement تاعي، واش نقول لك، راك تترشق fort كاع، ها مليحة. نهضر معاك. إيه؟ مش انت قلت لبنتي قولي لباباك يلبس حوايجي باش نقول له انا وياك كيف كيف؟ لا لا، انا قلت لها كيف. صح. ايه هو إيه، انا ما قلت لها. تنكرش. انا قلت لها. انت يا شكون وهذا شكون؟ وانت راني شايفاتك. على وعلى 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 ديري لي هكذا على طريق كامل وانا نسعى فيك. هذه بنتك وهذا نسيبك راجل بنتك وانا الزوج نتاعك، انا راجلك. الحيط بنترتو؟ لا لا، قشروه. جاب لي ربي كنت نجاوب la bagage، راهم رايحين. la bagage، انا نجيب la bagage جلول. اروح. ها جاتي. حيد، ريح ريح، حنا نجيب la bagage. وانا نقول لك حاجه، والله هو اللي دبر عليا، قال لي باش نظل رايح ومولي ونديك الصباح وردك العشيه، اروح تقعد معنا ليت ساعة يا ليت ساعة، وراكم تاكلوا واش ناكلوا حنا وخلاص. على عمي بالقاسم، على عمي بالقاسم، راك في عود بابا كبير قد جدي، تكذب عليهم، تلعب لي بالخبزه. عمي، والله يا معلم، والله غير شتو رايح إيه. ديني جيبني لافد ال bagage. قلت له جيت تكون معانا هكذا باش نتهنى، انا عندي شغالات انا. إيه، ايش معنى انا ما كذبتش؟ كذبت؟ لا لا، ما كذبش ما كذبش حنوني. صح جلول، نستعرف بك، عندك واحد الدبارات يبردوا القلب. حقيقة انا قلت له جيبهم، انا قلت له جيبهم. قال لي هو، قال لي ثاني، قال لي توحشتكم. لو خدعني خدعني، تعرف واش دار لي؟ الدمعة جاتني، المراة تصلي خطبتها، قال لي اجري نسيبك راه بين الحياة والموت. عمي بالقاسم، انا والله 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 يا المعلم، كلمة الموت ولا المرض ما جبتها من فمي. إيه عمي بالقاسم، راك تعرفه كبير كابويا، لصقة لصقة ميزيرية. سمعي انتيا، انا غادي نروح la salle d'attente نستنى ال car، وكي يجي ما تنسيش تقولي لي. اما مالكي، جاك الزهايمر ولا مالكي؟ وقيلا نجيب لك psychologue للدار. لا لا، ما تتقلقيش، والو، حاجة خفيفة هذه، ما كواي منورة، شوفي وجهك كيف حميمر. ما تقلقيش، و déjà مريحين، على بالك بلي مريحين. ال psychologue جيبوه ليكم. ارض ربي واسعة، عرفت على نفس كوبيتوني معلم، والله والله. إيه. علم والله غير شكون هذا؟ لصق لصق فيا، انا نقول لك لصق فيا هكذا في الروضة. انت ثاني كابويا كيما هو. على عمي بالقاسم، على. انا ما نكذبش، انا قلت لي هكذا قلت له هكذا، ودوك الا بك على الاخر عاود ردني. لا لا سي بالعزيز، رقبتي سداده هنا تريح. هاي الرجالة و déjà عاودكم جراي، اليوم عندنا réception كبيرة. réception واش حاب يقول لي فيها الماكلة؟ البنان والتشينه والدجاج وكذا، نموت نموت. قول لي جبت الانسولين تاعك؟ يا خا كيفاه ننسى الانسولين ما واش ناكل؟ مالا دير فراسه اليوم. قول لي انا وين كنت رايح؟ كنتوا خارجين. انا كنت خارج. هيا السلام عليكم. حتولوا. نجيب يماك، نجيب يماك رايكم. عيط المرأة والله هي راهي طولت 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 طولت. الو وراكي؟ وين راكي؟ الزربي الزربي يا اخي، على بالك بلي المعلمة قالت لي ايه، قالت لي راهم جايين المعروضين لازم نطيب الفطور، وتعرفيني انا القهوة ما نعرفش نطيبها. ايه خرجها ديما، ايه تعرفيني. هيا الزربي الزربي. OK وشنو؟ ماشي باطمه، قلت لك ماشي الباطمه، راكي باطمه هذه ماشي الباطمه، تلقاي فيلا عالية هذيك هي تلقايني فيها. ايه ايه وما تنساش عين مكتوب في الباب حرف S S، خاطر نعرفك انت تشوفي زوج S. ايه d'accord. ايه حقا نعرفك باللي ما تفهميش مليح. إيه لا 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 مرتي انت مرتي عزيزه، لا لا. إيه وشنو؟ إيه كي تلحقي ان شاء الله ما تسيونيش وما تطبطبيش خاطرش oui. ايه كي توصلي زغرتي. ايه يعني ايه زغرتي زغرتي. يا جلول، يا جلول حطيتني يا جلول، حطيتني في بلاصة ماشي تاعي يا جلول، ماشي تاعي، ما عرفتش ندير يا جلول، حصلتني يا جلول. ما المعلم هذاك يعز فيا، دير هادي دير هادي الاخرى، والوقت الوقت الوقت الحال. حتى هذه الساعة اللي جايبينها عندهم فيلا تاع quatre étages، ساعة ما عرفوش يشرو ساعة شابة. يعيو يعيو هاد الفاميليا يعيو. راح الحال راح الحال، واش غندير؟ يا يما هكذا نحبك. شكون اللي زغرت؟ واحد ما كان يزغرت، راك تخيل برك هاد الايامات وقال هاد الزواج واش راهم كيزخسقوا الله الله. Voilà c'est la preuve. صح la preuve. يا ربي يا ربي وشنو هذا وشنو هذا وشنو هذا وشنو يا بابا يا بابا يا بابا، شد الدار هادو يكونوا رجل اللي داروها. يا بابا دوخه، يا بابا يا بابا وشنو جابني جابني لهنا يا ربي. حفظت على الجنون يا بابا، الوقت راح. على الجنون هاربين علينا بيوم. ربي. ريحة الشياط. شو صونات، شكون اللي يهضر لي في التليفون تاعي؟ خصني نديرو haut-parleur. الو معلمه. الو oui. اوف، عرفت بلي عرفت صوتك، اسمك راني كاتب معلمتي. oui يا درا وجد الفطور قلت لك. سميتيها؟ راني نهضر معاك، راني جاية انا وصحاباتي. شحال راكم؟ رانا في 4. في 4. وش راهي الساعة؟ ودير حسابك رجالهم بلا ما نقول لك. على بالي ما تسمعش، على بالي عندها bouchon في ودنها. مدام قلت لك شحال الساعة، على بالي بلي راكي جاية انت و صحاباتك ورجالهم. روحي برك، شحال الساعة؟ راهي 11:30. الو. راهي 11:30 عندك، جيب لي ربيك ساكنة في الهند مدام. معليش مدام، قولي لي انت وربعه، 3 صحاباتك، تسمى 4 صحاباتك و4 رجالهم حومه مدام. وكل وحده عندها 2 ولاد. يتبابك. زيدي كملي سطاد جيبيه وروحي مدام. روحك. يا ربي العزيز. هاي مريكلا. مدام. شو كاين ثاني؟ ما يكفيوش مدام. شو اللي ما يكفيش؟ المصروف. دبر راسك، اصرف وكي يجي يرد لك، OK؟ نصرف وكي تجي تردي لي. يا من بعد. روحي برك. روحي يا جلول. روحي يا جلول.